بعد قرون وقرون من الصراعات التاريخية والحروب الطاحنة بين مملكة المغرب، مملكة إسبانيا ومملكة البرتغال، اليوم كيعم السلام. وبعد أن اتفق العرب على أن لن يتفقوا، المغرب كيهز ساكو في كتافو، كيغادر إفريقيا، باغي يعرف بحق الرجال. لا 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 لا. اليوم جلالة الملك كيفاجئ العالم باتفاق ثلاثي الأبعاد مدمر بين مملكة المغرب ومملكة إسبانيا والبرتغال لتنظيم كأس العالم. كأس العالم مميز كيجمع بين إفريقيا وأوروبا، عفوا، إفريقيا وأوروبا إفريقيا. ومن اليوم سعيد. Oui. لقد أحطنا علما أن بكاءهم يسمع من مدينة وجدة، أهو صحيح؟ Non non، ما نظنش، باقا ما وصلاتهمش المعلومه هذيك، غير البكا ديال نصف النهايه ديال كاس العالم. باقا كيبكيو مساكن. غادي نخليكم مع سعيد وغنكمل.